2000 صحيت جماهير نادي الزمالك على خبر صفقة القرن، وهو انتقال حسام وابراهيم حسن لنادي الزمالك. كان خبر صاعق لكل الجماهير، وفي اليوم ده جماهير الزمالك ملت استاد او ملعب حلمي زمورة في اول تدريب للتوأم عشان يتأكدوا بنفسهم ان حسام وابراهيم فعلا راحوا نادي الزمالك. سنة 1985 قبل مباراة الاهلي والزمالك في ربع نهائي كاس مصر، حصل تمرد كبير من لعيبة النادي الاهلي ضد مدربهم في الوقت ده محمود الجوهري، وعلى اساسه كان قرار مجلس الاداره بقياده صالح سليم بايقاف 16 لاعب من فريق النادي الاهلي ولعب مباراه الزمالك بفريق من الشباب. المباراة دي خلصت 3-2 لصالح النادي الأهلي، وكانت بداية تعارف جماهير الكرة المصرية مع واحد من أساطير الكرة المصرية، حسام حسن. حسام وإبراهيم حسن لعبوا مع الأهلي من سنة 85 لحد سنة 90، وبعدها راحوا مع المنتخب كأس العالم، وبعدها بدأوا رحلة احترافهم اللي كانت في نادي باوك اليوناني لحد سنة 1994 لما النادي الأهلي أخذ 4 سنين متتالية ما ياخدش الدوري العام. مع حسام وإبراهيم حسن إنهم يرجعوا تاني للنادي الأهلي عشان يساعدوا النادي الأهلي على الخروج من الكبوة دي، وبعدها فعلا حسام وابراهيم حسن رجعوا واخدوا الدوري مع الاهلي 7 سنين متتاليه. حسام حسن يعد افضل مهاجم في تاريخ الكره المصريه، اخذ مع الاهلي ومع الزمالك كل البطولات المحليه والقاريه، الدوري، الكاس، دوري ابطال افريقيا، كاس السوبر الافريقي. حسام حسن اخذ مع المنتخب كاس افريقيا 98 و2006، وكان هداف البطوله سنه 98. حسام حسن كان هداف دوري ابطال افريقيا 2003 مع الزمالك. نتكلم ساعات عن حسام حسن كمهاجم مش هنوفيه حقه. حسام حسن كان من افضل المهاجمين في ضربات الراس. حسام حسن كان افضل مهاجم في الاستلام تحت ضغط. حسام حسن كان من افضل المهاجمين اللي بيعرف يلاعب زمايله. حسام حسن اسطوره كرويه في تاريخ مصر.